مو زينب فقط كافلها عباس، ترى العباس للعباس كافل، ترى العباس للعباس كافل. مو شغلة مزاج واحنا نختار، مو شغلة مزاج واحنا نختار، ونكتب نريده وما نريده، ونكتب نريده وما نريده. اذا نرفع قلم ونصيح عباس، اذا نرفع قلم ونصيح عباس، نلقى حسين يكتب بالقصيدة، نلقى حسين يكتب بالقصيدة. والنعم عباس راعي المرجلة، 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 والنعم عباس راعي المرجلة. أول مخترع للغير عباس، وساس التضحية والاختراع، وظن حتى الشجاعة نومست بيه، ومن تعلمت حتى الشجاعة، والله من تعلمت حتى الشجاعة. عالقنطرة حامل دين هو بعمر 7 سنين، عالقنطرة حامل دين هو بعمر 7 سنين، بجيت حتى القنطرة صاحتها له، والنعم عباس. بجيت حتى القنطرة صاحتها له، والنعم عباس، والنعم عباس، والنعم عباس، والنعم عباس. اريد ابدل الشرح بخصوص عباس، لان هذا الاسم ما جعت باطن، ترى العباس عاش بموطن حسين، اذا عباس رئيس مو مواطن، اذا عباس رئيس مو مواطن. حسين رئيس خلاه وعلى الفواطم ولاه، حسين رئيس خلاه وعلى الفواطم ولاه، تشهد عليه كل القيادة بكربلاء، والنعم عباس. تشهد عليه كل القيادة بكربلاء، والنعم عباس، والنعم عباس، والنعم عباس، والنعم عباس. أوضح لك القضية بكل التفاصيل، واريدك تنتبه لا تبقى غافل، مو زينب فقط كافلها عباس، ترى العباس للعباس كافل، ترى العباس للعباس كافل. من زغره ما دنقها كاروكا شايل صمصام، من زغره ما دنقها كاروكا شايل صمصام، حيدر علي سماه واسمه يلوقي له، والنعم عباس. حيدر علي سماه واسمه يلوقي له، والنعم عباس، والنعم عباس، والنعم عباس، والنعم عباس. مو شغلة مزاج واحنا نختار، مو شغلة مزاج واحنا نختار، ونكتب نريده وما نريده، ونكتب نريده وما نريده. اذا نرفع قلم ونصيح عباس، اذا نرفع قلم ونصيح عباس، نلقى حسين يكتب بالقصيدة، نلقى حسين يكتب بالقصيدة. والنعم عباس راعي المرجلة، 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 والنعم عباس راعي المرجلة. التوزيع والهندسة الصوتية أبو مؤمل الخادم وعلى الخادم. أداء الرادود الحسيني أبو مؤمل الخادم. الكلمات إلى الشاعر الحسيني المبدع هاني الكعبي. الإشراف العام والإخراج الصوري حيدر اللامي. والنعم عباس راعي المرجله.